أمي فاش تعمل؟ نطيبوا في المشكشك زيادة. مشكشك شنو هذا؟ مشكشك بنزرتي ولا مشكشك؟ بنزرتي هذايا متاع الفلاحة، متاع اللي يمشيو يفلحوا يلقطوا الزيتون. الطمطومة هذه هاي فاسدة، الطمطومة هذه. باش نحيها. نحيها. ايش فاسدة؟ هي احكي لي تو، انت بنزرتية ولا ماكش بنزرتية؟ انا بنزرتية ابا عن جدا. بنت شكون انت؟ حوطتنا حوطة دار براتلي في جبانة بنو. توا هكا حوطة. قلت لك بنزرتية قلت لي حوطة على الموتى. ما هو بنزرتية مالا يدفنوا في بنور، كل واحد عنده بلاصتو. توا هكا لزدود لزدو مالا، احنا بنزرتية اصل بنزرتية. ومقرونة الدار متاعك شبيها جات هكاكا مش بنينة؟ لا بنينة، مقرونة الدار متاعي جات بنينة ومخدومة، خاطرها مخدومة عندها برشا تاع جمعة ولا أكثر، يلزمنا نعملو هكاكا برشا سقا فيها، وبعد كي تقعد تبرد تولي باهية. خاطرها مش ملحمة، كنا ملحمة راهي شربت المرقة الكل.